الحقيقة خلف البصر، رسمت الحروف بعمق الحجر. رأيت الحقيقة خلف البصر، رسمت الحروف بعمق الحجر. أنرت الطريق وجدت اليقين، رفعت الجباه والهمم. أزلت الغبار عن وجه الحنين، أيقظت الرؤى والذمم. أنرت الطريق وجدت اليقين، رفعت الجباه والهمم. أزلت الغبار عن وجه الحنين، أيقظت الرؤى والذمم. Dragon Ball. Dragon Ball. هزيم الرعد، أبرقي أرعدي أبطالا وعدوك أنبل وعد. جاءوك بصوت الحق الهادر كهزيم الرعد، بسيوف أقوى من نار عرفت كيف الرد. ما هنت ولن تهني، بل من أجلك ثار اشتد. هزيم الرعد، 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 هزيم الرعد. ما عاش الظالم يسبيك وفينا نفس بعد. بحنيني بدمي أفديك وروحي تنبت مجد. هزيم الرعد، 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 هزيم الرعد. الصعب هان، والفوز منا قد دنا. بالإصرار حققنا المنى، بالعمل حلمنا سار معنا ووصل. وفي النهاية الصعب هان. هيا سابق لا تتردد، لاحق فالفوز مؤكد. لا لن يهزم أبدا من سعى. سابق لا تتردد، لاحق الفوز مؤكد. لا لن يهزم أبدا من سعى نحو الانتصار. هاي يا جماعه، ازيكم عاملين ايه؟ اول حاجه انا عارف ان انتم مستنيين فيديو اغاني سبيس تون ده بقالكم فتره، فاتمنى يكون الفيديو عجبكم. تاني حاجه حابب اشكركم ان احنا دلوقتي وصلنا 1500 مشترك، فشكرا لكل واحد وواحده عملوا لنا سبسكرايب في القناه. ويا جماعه لو انتوا عجبكم الكونتنت وحابين القناه تكبر والمحتوى اللي فيها يبقى اكبر دعم تقدروا تقدموه هو دوسه السبسكرايب والكومنت واللايك زي ما بنقول كل مره، وتشيروا الفيديو مع اصحابكم. تاني حاجه كنت عايز اقول لكم عليها هي ليها علاقه بالكونتنت او المحتوى بتاع الكتب الصوتيه. الحمد لله ما وراء الطبيعه عجب ناس كتير، فانا حابب اني قدام اكمل شويه في اللاين ده يعني. فقولوا لي هل حابين نكمل في ما وراء الطبيعه ولا في كتب تانية عايزيني اني اعملها. بس يعني رجاء صغير انه الكتب تكون حجمها صغير علشان اقدر اطلعها لكم في وقت قريب، لان هي بتاخد مجهود كبير جدا جدا في التحضير. فلو كتاب كبير غالبا مش هقدر اعمله في اي وقت قريب يعني. وبرضه هل حابين ان هي تبقى فيديوهات صغيره زي ما كنت بعمل كده، كل فيديو فيه فصل من القصه، ولا عايزينه فيديو كبير على بعضه مثلا متقسم جوه التايم لاين
الفصول بتاعته زي ما بيحصل في اليوتيوب. وحابب برضو الحلقه دي اني اشكر صديقتنا كلارا بسام على الرسمه الجميله اللي هي رسمتها للقناه بتاعتنا. ميرسي يا كلارا، بنت اختي على فكره، الفنانه الصغيره. بس كده، لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشتركوا على القناه، دوسوا على زر سبسكرايب تحت، اعملوا لايك للفيديو، قولوا لنا رايكم ومقترحاتكم في الكومنتس، اعملوا شير للفيديو مع اصحابكم وبصوا على الفيديوهات القديمه. لو انتوا على فيسبوك ما تنسوش تعملوا لايك للبيج، تعملوا شير ولايك وكومنت على الفيديو. وبس كده، اشوفكم فيديو جاي.